بونجور، شنو احوالكم؟ ان شاء الله عيدكم مبروك. الفيديو هذا باش يكون تكمله على الفيديو اللي فات، جيست باش نعملكم حوصله للفيديو اللي فات اللي اكدت لكم اول ما تجي لفرنسا يلزمك تعمل دوميسيلياسيون، يلزمك تخمم في الكارت نافيغو، يلزمك تعمل ليفري ا ولا كونت كورون، يلزمك تعمل ا ام او، ويلزمك تعمل لي زامبو والتاكس دو فينانس. ما لازمناش ننساوها، سامحوني كنصبر ونغزر باش ما ننسلكم حتى شيء. كل القيل عملنا هذا من الكل وحنا نبداو نخمو لي بروف لازمنا لي بروف كيفاش باش يجيو. اول حاجه بلا قوس صغير للناس اللي يجيو لفرنسا، فما لازم بروف دونطري. معناتها بروف دونطري لازم يبدا عندك دليل كيفاش دخلت لفرنسا. فما ناس اللي يجيو فيزا باغ اكزومبل تورستيك، يبدا عندهم الطومبو دونطري في الباسبور نتاعهم، ديجا هكا يستحفظوا بالباسبور نتاعهم، هكا دليل نهار اخر يطلبوه كلكو سوا الدوسي اللي باش تقدم وراه البريفكتور راهي تطلب عليك بروف دونطري. وفما ناس اخرين اللي يجوا عن طريق اسبانيا ايطاليا الكل تستحفظوا بالبيي اللي جيتوا بها، هذيك زاده بروف دونطري. عندنا تويكا البروف دونطري اللي هي اهم حاجه في الدوسي. من بعد كده عندنا قايل كارت نافيغو. شنو البروف اللي نجم انا ناخذها من الكارت نافيغو؟ الكارت نافيغو كل مره تشرجها تتنقل بها تفاليدها بيان سور. من بعد كل 3 اشهر تمشي لاكار تطلب اتستاسيون دو ترانسبور. اش معناتها الاتستاسيون دو ترانسبور؟ معناتها الهيستوريك اللي انت تنقلهم خلال 3 اشهر في فرنسا، هذيك ديجا بروف ليك انت اللي موجود في الزون الفلانيه في البلاد الفلانيه، قاعده ديجا قاعد تحترم في القانون نتاع الترانسبور نتاعهم وتفاليدي في الكارت نتاعك، حاجه بوزيتيف ليك انت. يقول القائل احنا كل 3 شهور، معناتها انا نطلبها 4 مرات في العام. ديجا نعمل شوميز بروف دو ترانسبور ونحط فيها في العام عندي 4 اتستاسيون دو ترانسبور، ونحط مع هذا البروف الثاني اللي جاتنا من الكارت نافيغو. من بعد بيان سور لو بروف دونطري. بعد البروف دونطري البروف نتاع كارت نافيغو نجيو لأهم حاجة اللي هي ليفري ا ولا كونت بانكير. اول حاجه كي تعمل ليفري ا ولا كونت بانكير باش تعمل معاه كونطرا، هذيك بروف ديجا كونطرا نتاعك. ثاني حاجه كل شهر باش يجيك رولوفي بانكير تستحفظ عليه، هذوما يجيوك 12 رولوفي بانكير في الشهر، معناتها في العام سامحوني. معناتها انت ديجا في العام جملت 13 بروف تاع ليفري ا ولا تاع الكونت بانكير، هذوما تستحفظ عليهم تعمل لهم شوميز دو بروف دو بانك او لي بروف دو ليفري ا وتستحفظ عليهم وتقدمهم نهار اللي باش تقدم الدوسي نتاعك. للكارت ا ام او، شنو البروف اللي نجم نحصلها من الكارت ا ام او؟ الكارت ا ام او هذه كما قلنا تعدي بها بلا ديجا تمشي انت نجم كل شهر ونص كل شهر تمشي للطبيب نتاعك تطلب مثال حتى ما نعرفش نمبورت حتى حرابش بالوجاية متاع الراس. ديجا اول ما تمشي للطبيب تمشي باش يعطيك اوردونانس كلن هكا. الاوردونانس هذه ديجا بروف ليك انت ديجا اللي انت موجود في البلاصه الفلانيه وعندك طبيب وعندك تغطيه اجتماعيه. من بعد ما يعطيك تمشي ديجا انت للفارماسي باش تاخذ الدواء نتاعك. الفارماسي تعمل لك ثاني كما طبع حاجه ديجا بروف ليك انت اللي انت عندك فارماسي في البلاصه اللي عايش فيها. كل قايل عملنا هذا هابارت دوردونانس. شنو النجم باغ اكزومبل تنجم تعمل تحاليل منها تحاليل ديجا انت لابوغاتوار اللي باش تمشي له انت موجود في الفيلا نتاعك انت اللي ساكن فيها، ديجا هذا بروف نتاع تحليل تستحفظ بيه باش تحطه في الدوس نتاعك. كل قايم بعد ما عملنا هذا الكل اش نجمو نعملو اخر لاسي بعد ما تعمل هذوما لوردونونس باغ اكزومبل التحليل خديت الدوايات. عندك لاسيرونس مالادي. لاسيرونس مالادي كل 3 اشهر تبعث لك هيستوريك. شنو الهيستوريك؟ هيستوريك كما هكا ديجا تاع اسيرونس مالادي يبعثلك اللي يقولك باغ اكزومبل البلاصه الفلانيه النهار الفلاني مشيت للطبيب الفلاني خلصنا عليك الفيزيتا، النهار الفلاني خديت الدواء الفلاني عملت الاناليز الفلاني احنا خلصنا عليك. يبدا كل شيء مقيد هذاك باسمك انت ديجا هذيك بروف. تقعد انت اذا كان انت كل شهر ونص باغ كل شهرين تمشي للطبيب
تعملي تمشي تاخذ الأوردونانس ولا ديجا هذوما يجيوك 4 مرات في الشهر، 4 مرات في العام، 4 مرات تعمل بروف لاسيرونس مالادي وتحط شوميز فيها الأوردونانس نتاعك الهستوريك نتاعك. إذا كان عملت الأناليز نتاعك هذوما يقعدولك بروف نتاع الصحة نتاع الكارت AME. ما حاجة مهمة مع الكارت AME كل ما يوفى العام مثلا عمل كارتي وجاء بريسك الدات نتاعها قريب توفى نمشي لهم نطلب اتستاسيون دو لا كاليتي داسيور. هذه نطلبها كل عام اخر العام تمشي تطلبها من لاسيرونس مالادي. هذه بروف منك انت اللي انت عندك تغطية اجتماعية خاطر نهار تجي عندك تصب الدوسي نتاعك راهم يطلبوا عليك البروف نتاع الكارت AME. هذا تعمل ديجا نجم تدبر في العام 4 اوردونونس 4 هيستوريك اللي انت عديت بهم. هذا ما يجيوك هذا بروف اللي انت موجود في فرنسا وقاعده تعدي في بلاصتك في الفيلا نتاعك وتجمل معاهم une attestation de la qualité d'assure. هذوما وتاخذهم هذوما تحطهم في الدوسي نتاعك. تو جملنا البروف دونطري، جملنا البروف نتاع الكارت نافيغو، جملنا البروف نتاع الليفري A ولا الكونت كورون، وجملنا البروف نتاع سامحوني نتاع AME. قاعد لي زامبو هذا كل عام تمشي ديكلاري على لي زامبو نتاعك. يبعثولك ورقة للدار تمشي ديكلاري بعد 3-4 شهور تجيك لا في دامبو اسكو انت تخلص ولا ما تخلصش. هذيك ديجا بروف. ومن بعد لا في دامبو باش يجيك التاكس دابيتاسيون اللي انت لازمك تخلصها. هذا سامحوني راني خاطر فما الكوردوني نتاعي ما نحبش نظهر. هذا دو بروف نتاع لامبو والتاكس دابيتاسيون لازمهم يكونوا عندك راهم يطلبوهم عليكم في الدوسي. ديجا جملنا تويكا دو بروف دونطري، لو بروف نتاع الكارت نافيغو، لو بروف نتاع الكونت بانكير، لو بروف نتاع AME ولي زامبو تاكس دابيتاسيون. هذوما فاسيلمون نجملهم كل عام من غير ما ندخلوا بعضنا نتبعوا المراحل. هذا نحكي لكم راني في العموم. هذا يكون هيك ديتايي باش تفهموهم تبعوهم ما تدخلوش بعضكم. مازال عندي بارتي ثانية متاع الفيديو هذا ان شاء الله غدوة ولا من بعد غدوة الحي نهبط لكم بالديتاي زاده باش نقول لكم لي بروف دانتيغراسيون المهمين واللي يطلبوهم عليكم في اي دوسي باش تقدموهم. ديجا ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ان شاء الله يكون مفهوم. خليوا لي دي كومنتير ديجا ميت ابوني في الشين بتاعي وان شاء الله في ملتقى الفيديو الجاي.